أهلا بكم أعزائي المشاهدين، كل سنة وحضراتكم طيبين ورمضان كريم أعاده الله عليكم بكل خير. موضوع فيديو النهاردة، لو عندك باور سبلاي إزاي تتحكم في الجهد بشكل دقيق من خلال المفتاح أو من خلال البوتشومتر اللي موجودة عندك. حاجة من اتنين، إما إن يكون عندك بوتشومتر مالتي تير أكتر من لفة عشان تقدر تحدد الجهد بشكل دقيق. يعني لو عايز مثلا 12 فولت و6 من عشرة عشان تشحن بطارية ليثيوم 12 و6 من عشرة، فمحتاج دقة في المفتاح زي الباور سبلاي اللي معانا هنا. مثلا ده الجهد اهو، المفتاح ده مالتي تيرن يعني اكتر من لفة، وبالتالي كل لفة بدل ما تتحكم في ال 24 فولت في لفة واحدة بنتحكم في ال 24 فولت من خلال مثلا 5 لفات او 10 لفات. زي ما حضراتكم شايفين اقدر اتحكم في الجهد بشكل دقيق، وده بنسميه فولتج ريزوليوشن. بقدر بكل سهولة اتحكم في الملي فولت، وبالتالي 12 و6 من 10 فولت قدرت احددها بسهولة. ولكن لو المقاومة لفة واحدة فانت كل ملي تقريبا بتحكم في 1 فولت، وبالتالي مش هتقدر تحرك ايدك في خلال الملي ده عشان تقدر تحدد الجزء من 10 من الفولت او تحدد ال 12 و6 من 10 بالتحديد. اذا لازم يكون عندك بوتشومتر او مقاومه متغيره مالتي تيرن، او فكره الفيديو اللي موجوده معانا النهارده فكره بسيطه بدون المالتي تيرن. طبعا عارفينها بتبقى غاليه، وعملنا تصميم ليها وتعديل للمقاومات الوان تيرن لمالتي تيرن. هسيب لكم الرابط في الديسكريبشن. ولكن فكره النهارده فكره اسهل ومضمونه ومش مكلفه نهائيا. تابعونا بعد الفاصل. لو معانا مديول زي ده ومحتاجين مكان المقاومة المالتي تيرن اللي كانت موجودة، محتاجين نوصل مقاومة عادية زي المقاومات دي، ازاي هستغني عن المالتي تيرن وفي نفس الوقت هستخدم مقاومة لفة واحدة بالشكل ده؟ تعالوا نشوف مع بعض. عندنا هنا الطرفين اللي هنوصل فيهم هما طرفين فقط، الطرف ده الأول من اليسار وده الطرف التاني. تعالوا نشوف مع بعض. معانا طرفين ومديول ستيب داون كونفرتر، ازاي هنقدر نتحكم في الجهد بشكل دقيق. لو معانا مقاومة 20 كيلو، فشكل المقاومة اللي معانا دي بتكون 3 أطراف. نستخدم طرفين، الطرف الأوسط والطرف الجانبي، وده شكل المقاومة، وهنا المحور الوسطي. وقلنا قيمة المقاومة دي 20 كيلو، ولو هنتحكم في جهد مقداره 20 فولت، إذا نقدر نقول إن كل ربع لفة ب5 فولت. يعني هنا 5 فولت، هنا 10 فولت، هنا 15 فولت، هنا آخر المقاومة 20 فولت، وده أقصى جهد موجود عندنا. إذا 20 كيلو لل 20 فولت. لو حبيت أتحكم في الجهد بالملي فولت طبعا الموضوع هيكون صعب، لأن الربع لفة بتتحكم في 5 فولت كاملين. لو حبيت أتحكم في الجهد بشكل أفضل من كده محتاجين مقاومة تاني أهي، وده المحور الأوسط. ولكن القيمة هنا هتكون 1 من 10 من القيمة الإجمالية، يعني ممكن أستخدم 1 كيلو أو 2 كيلو. المهم تكون قيمة المقاومة دي أقل بشكل كبير من قيمة المقاومة الرئيسية، وهنقول ليه دلوقتي. لو استخدمنا المقاومة هنا 1 كيلو، المقاومة ال 20 كيلو بتتحكم في 20 فولت، إذا المقاومة ال1 كيلو هتتحكم في تقريبا 1 فولت. طيب تعالوا نشوف مع بعض. لو استخدمنا الطرف ده والطرف ده مع المديول والمحور أو الطرف الأوسط على ربع قيمة المقاومة، هتكون قيمة المقاومة دي 250 أوم، وهتتحكم في ربع فولت. ولو في المنتصف هتتحكم في نصف فولت، وهنا هتتحكم في 75% فولت، وعلى آخر المقاومة هتتحكم في 1 فولت. طيب
انا محتاج استخدم المقاومتين للتحكم في الجهد، وبالتالي بشكل بسيط جدا هنوصل الطرف الاوسط مع الطرف الايسر من المقاومة الاولى او المقاومة الرئيسية، والطرف الاخير هيتوصل مع المديول. اذا طرفين المديول هم دول، وهنا بتتجمع لان المقاومات توالي بتتجمع القيمة. هنا مثلا 5 كيلو اللي هي ربع قيمة المقاومة الكبيرة، 5 كيلو، 5 كيلو ب5 فولت، زائد هنا القيمة 250 اوم او ربع كيلو اوم بربع فولت. اذا الاجمالي هيكون 5 فولت 25%، وبالتالي اقدر في كل سنتي بتحكم فيه 1/10 من الفولت. اذا انا بقدر اظبط من خلال المقاومتين، اظبط هنا الجهد الرئيسي اللي انا محتاجه. يعني مثلا محتاج ال 12 فولت هتكون هنا، انا هظبط على 12 فولت، ومن خلال المقاومة التانية انا بتحكم في 1 فولت. اذا هزود من 12 و1/10، 12 و2/10، وهكذا حتى اصل للجهد اللي انا محتاجه. وبالتالي انا كده اسمي زودت الريزوليوشن بتاعت التحكم في الجهد. ده مستخدم في الباور سبلاي اللي موجود في السوق، بيكون فيه مفتاحين للجهد ومفتاحين للتيار عشان تقدر تتحكم في التنعيم، بنسميه تنعيم او ريزوليوشن او دقة في تحديد جهد والتيار اللازم. تعال نشوف هنوصل ازاي. انا جهزت معايا هنا مقاومتين، المقاومة الاولى 20 كيلو والمقاومة التانية 1 كيلو اوم. زي ما حضراتكم شايفين في طرف هنا مع المديول والطرف الاخير ده مع المديول. هنا هنلف في اتجاه عقارب الساعة بنزود المقاومة، وعكس عقارب الساعة بنقلل المقاومة، وبالتالي في الاتجاه ده هنزود الجهد. نفس الكلام هنا طرفين الايسر والاوسط، وبالتالي المقاومة كده بتزيد والمقاومة كده بتقل. ولكن هنا بنتحكم في 1 كيلو اوم، دورة كاملة بنتحكم في 1 كيلو اوم. هنا دورة كاملة بنتحكم في 20 كيلو اوم، وبالتالي بنتحكم في 20 فولت. هنا بنتحكم في 1 فولت فقط. تعالوا نوصل ونشوف مع بعض عملي هل ده فعلا هيأثر على دقة المديول ولا لا. وصلنا المقاومتين، وهنا طرف الانبوت، وهنوصل موجب والسالب. كده وصلنا باور زي ما حضراتكم شايفين 12 فولت. تعالوا نتغير المقاومة الرئيسية او المقاومة الكبيرة ونشوف هتوصل معانا لكام. 1.5 فولت اقل جهد. نرفع 16 فولت. احنا كده عرفنا المقاومة دي بتتحكم في الجهد من 1 فولت ل 16.5 فولت تقريبا. تعالوا نشوف المقاومة التانية، نشوف هتتحكم في الجهد. نخفض زي ما حضراتكم شايفين الجهد بينزل ب 1/10 فولت، 16.5. هنرفع 5/10، 6/10، 7/10، 8/10، 9/10، 17.6. إذا اتحكمنا في الجهد بمقدار 1 فولت، وبالتالي بنحدد القيمة التقريبية للجهد اللي محتاجينه من خلال المقاومة الرئيسية، وجهد ب1/10 فولت من خلال المقاومة التانية. وده اللي بنسميه مفتاح التنعيم، وده مفتاح التحكم في الجهد. واتمنى الكل يكون استفاد من فيديو النهارده. ما تنسوش طبعا دعمنا بلايك واشتراك في القناه وتفعيل الجرس، ونلتقي في فيديو قادم ان شاء الله. سلام.